بقدر وبشكر الشعب الأردني والمواطنين، لأنه أنا بعرف أنه من مدة في ضغط عليهم، في غضب، في زعل من الوضع الاقتصادي، من الفقر والبطالة والتحديات اللي أمام كل عائلاتنا وإخواننا وأخواتنا، وإلهم الحق يكونوا متضايقين وزعلانين. أنا باستمرار وتعلمت من سيدنا الله يرحمه، موقفي باستمرار لازم يكون جنب أولادي وبناتي وإخواني المواطنين. وأنا ما بقبل إنه المواطن الأردني هو اللي لازم يتحمل العبء على كتافه. الأردنيين اللي بالشوارع اليوم عم بيحكوا من قلوبهم لمصلحة مستقبلهم ومصلحة الأردن، وأنا كتير مبسوط وشرف إنه أنا أكون أردني لما أشوف شعب زي هيك. والقلب عيد أعود وكل حنين أعود لدار الأحبة والقلب عيد وصوتي يعانق كل. لازم نعتمد على أنفسنا، وكيف بنوضح للمواطنين التحديات اللي أمامنا حتى هم بيكونوا شايفين كل شيء بوضوح. لسه بعقلنا انه طيب ليش طلعته هذا من قرايبي او من عشيرتي؟ يا جماعه اذا الناس مش على مستوى نحن كأردنيين ندفع الثمن، فهل إنه بدنا نشتغل بجدية ولا ما بنشتغل بجدية؟ أعود لدار الأحبة والقلب عيد وصوتي يعانق كل هتاف وليس لبحر اشتياقي حدود. بس لازم نروحوا بنفس اليوم. أعود أغنيك عمان وإني لليل. أنا لازم أكون ضامن للدستور وضامن للتوازن بين السلطات في البلد، لكن بطلب كمان نفس الوقت إنه المسؤولين بالبلد يتحملوا المسؤولية ويشتغلوا. سلام عليك سلام عليك سلام عليك. هذول كلهم أكثرهم مطلوبين، أنا متوقع أنهم أكثرهم مطلوبين، وأنا أشد على الأجهزة الأمنية أنهم يفتشوهم هذول يأخذوا هويتهم إذا ما كانوا مطلوبين. سلامتك. شكرا. سلام عليك سلامي. إلنا لقاء. إحنا سيدي إحنا عنواننا التشاور والحوار، إحنا بدأنا اليوم الصبح فخلينا نمشي في مراحله، وإحنا ليس لدينا توجه مسبق، كله مبني على الحوار قبل آخر النهار. الله يخلي لك حسين يا أبو حسين، تعبنا والله يا مولاي، تعبنا والله، تعبنا والله، تعبنا يا سيدي يا أبو حسين. أضم المدى
على سحب القانون، مشروع القانون، لأسباب عديدة. أولها أنه هذا سيحتاج ويتطلب نقاش وحوار عميق ياخذ مجراه. لعجلون للعمرة العز أكلوا، وفي الكرك النصر نصرا يزيد. لعجلون للعمرة العز أكلوا، وفي الكرك النصر نصرا يزيد. والله انه سيسحب القانون، وهذا بعتقد انه رسالة الشعب الاردني، يجب انه نوقف الاحتجاجات. تعود بأضم المبادئ شوقا، في كل شبر زمان نزيد. لبترائنا يقذف الغار أرزا، لبيدائنا المجد مجدا يعيد. ما جرى كان سيء جدا، واستغلوها بعض الفئات لزعزعة الأمن والاستقرار في هذا الوقت. قبل بالإساءة لجلالة الملك خط أحمر. كأعمدة نثرتها الزنود، وبين المعابد ينثرون. هذا الوطن ثابت راسخ قوي بقيادة جلالة الملك. لعينيك يشدو ويحلو النشيد. لعينيك يشدو ويحلو النشيد. فأغدو أنا جلشا وهياما، لعينيك يشدو ويحلو النشيد. فأغدو أنا جلشا وهياما، لعينيك يشدو ويحلو النشيد. فأغدو أنا جلشا وهياما، لعينيك يشدو ويحلو النشيد. بين المعابد ينثرون. دعوني أضم المدائن شوقا، ففي كل